بنزين ونظيف. اريدها يعني شلون هسه هاي الوصلة موجوده؟ من هاي؟ مال من هاي السياره؟ مال من؟ ها، تعال سوي كابتن مرتك. لان عنده وصله هنا اللي ينظف فيها السياره مالته. حافظني على النظافه، اسوي لك كتاب. خذ اسمه الكامل، خذ اسمه، سوي لك كتاب شكر. وين سويتشها؟ ها؟ ممتاز، بنزينها full. تعال ابو الاعلام. ماشي. صور لي بنزينها، بنزينها full. ها، انا اريد هيجي، يعني هاي هي نقدر فيها. سيدي والله ولا توجيه كله. إيه، يعني نظافة، بنزين. هو هسه انا اريد هسه هذا اسوي له كتاب شكر تقدير له لانه اشتغل هذا الشغل. انت تعرف هاي hybrid، مو؟ اشتغل. ما بيها صوت، وين السايق؟ ما ما بيها، لا. اي، هاي hybrid، بعدين من تمشي اسرع من 80 يشتغل. اشتغل بنزين.